أحد المرات يعني مطمشيني، شالوا لي الطماشة وإذ بطلع هيك 7 أشخاص بالغرفة، إنه رجال. يعني مضحك الأمر إنه كل هدول الرجال إنه متكاترين على بنت طالبة جامعية مثلًا، إنه مشان شو؟ اللي عم بيضربِك هو الضعيف، هو اللي عم ينهان، أنتِ أقوى منّن، هن مجرد عبيد عم بينفذوا أوامر. أنا تهامة معروف من مصياف، طبيبة أسنان، معتقلة سياسية مرتين، مرة بأواخر 1992 ضليت لمدة سنة على خلفية الانتماء لحزب العمل الشيوعي في سوريا. المرة الثانية اعتقلت بال2010 بسبب تنفيذ الحكم اللي طلع بحقي بال1995. طلعت بعد بدء الثورة السورية ب3 شهور، وأنا مدينة بخروجي من السجن للثورة ولأطفال درعا. مرحلة الشباب صرت دور أنا أبحث إنه كيف أنا بدي ساهم بتغيير هذا الوضع اللي نحن فيه، يعني ابتداء وقت فتحنا عيوننا على الدنيا، طلائع البعث، شبيبة الثورة، اتحاد الطلبي. فصرت أبحث وفي شغف وفضول لأنه أنا أعمل شيء، فلقيت حالي بأنه أنا أكون معارضة، أنه ما فينا نغير شيء إذا ما كنا نغير هذا النظام كله. فلقيت تطلعاتي بهديك المرحلة يعني العلاقة مع الحزب العمل اللي هو أول حزب سياسي بسوريا يمكن طالب بإسقاط النظام. يعني يا دوب إسا نحن فتحنا عيوننا وبلشنا إنه بدنا نشتغل مباشرة، أنا انطلبت للفروع الأمنية لأنه حملات الاعتقال كتير كانت متكررة ومستمرة. فتقريبا تخفيت لمدة سنة ونص بشكل احترازي. رجعت قدمت فحص بالجامعة. بعدها مباشرة انطلبت حملة 87 اللي هي كانت الضربة القاضية كتير كبيرة للحزب. تقريبا تم القضاء بالمعنى التنظيمي على الحزب. فلحظة الاعتقال كنت جاي أنا هيك على موعد مع شاب جاي من حمص، أنا كنت فترتها بالشام. فشفت دورية الأمن، بس قلت أنا مو مكتوب عاجبيني إنه أنا تهامة، فما رح يعرفوني لأنه أنا كنت عايشة بغير اسم طبعاً. بعدين طلعت هيك بدي أهرب. شفت رفيقي جاي، قلت لا معلش بخبره بنهرب سوا. فاجت اللحظة حسيت هيك إنه عم قل له مرحبا، يبدو إنه في حدا عملاق يعني إجا مسكنا اثنيناتنا من ورا. التموا الناس ينقذوني. الناس وقت عرفت إنه هدول أمن ابتعدت مباشرة. خافوا الناس ابتعدت مباشرة. فطبعا بالأخير يعني حطونا بالسيارات وأخذونا على الفرع. وقت اعتقلوني على الفرع الأمن السياسي فرع الميسات. طبعا هو من برا بالشارع هيك يبدو أنه مكان طبيعي، دوار الميسات، أبنية سكنية طبيعية، ما بتتخيلي، ما بعرف أنا أنه هناك في فرع. طبعا هن فورا بدأوا بالضرب وبالقتل. جربت بساط الريح مثلا، وهيك اسمه حلو يعني اللي كنا نقراه بالقصص. الكهرباء، الضرب. طبعا الواحد بيعمل لحاله آليات دفاعية إنه كيف بده يتحمل
يعني كيف بده يتحمل التعذيب؟ أنا هذا الموضوع كتير كان قاهر بالنسبة لإلي. وطبعًا فرجوني المرحوم نعمان عبده. كان هو آه، مصاب بحرب 82، فهن ما بيقدروا يضربوه على اجريه لانه في عنده شلل، ففرجوني ظهره. عملية الجلد يعني الألوان الزرقاء والحمراء والدم كتير كان طبعا بعد فترة من اعتقاله. كان دائما وقت تعذيبه حسب ما فهمت انه دائما الطبيب يقول لهم بس لهون، يعني وقت يوصل لحد الموت. طبعا انا مره شفته ومطالعيني على التحقيق وهن حاملينه على النقاله. قلت وقتها اكيد انه خلص. حسيت انه هو هيك عم يشهق. مرة من المرات قالوا لي إنه خليكي تشوفيه وتقولي له إنه يعترف، إنه أنت اعترفتي بكل شيء وإنه هو خلاص حاجة يتعذب، إنه خليه يقول الحقيقة. قلت لهم وافقت أنا إنه خلوني أشوفه. فتت لقيته ممدد، طبعا واعي ممدد. آه، فأمروني إنه قولي له، فأنا قلت لهم يقول اللي بده إياه وهيك بقوة. فرحت إني بس خليته يسمع صوتي، هو مطمش لأنه ما بيعرف مين فيه. فطبعا أنا بعرف إنه هاي في إلها عقاب، بس إنه معلش كرمال إنه هو يقوى شوي. بعد 6 شهور طبعا قرر نقلنا على سجن دوما. لأنه كان وقتها صارت محكمة ما يسمى بأمن الدولة سيئة الصيت، فما فيهم بقى. طبعا صار في مطالبات دولية، فما فيهم يخلوا ناس مخفيين بالفرع، فكنا نحن 4 بنات مخفيات بالفرع. فقرروا نقلنا دوما. سجن دوما عالم آخر. أي باحث أو باحثة ما بيحلموا إنه يشوفوه، لأنه فيه تجمع غريب. يعني طبعا أنا في حتى مصطلحات كتير ما كنت بعرفها، سمعتها بالسجن فهمتها.
شكله بيت عربي أو هيك نحن افترضناه، في أسوار كتير عالية وبس من جوا غرف متوزعة مهاجع كبيرة أو صغيرة حسب. كانت في تقريبا شي 600 امرأة. ففتنا انه نحن معرفات كمعتقلات سياسيات، هن حارثين التربية في احترام، انه هدول بنات بيحبوا البلد، مثقفات، قارئات، لدرجة انه كانوا عاملين هن مكتبي بالسجن. البنات القضائيات متأثرات فيهم كتير، كانوا في كتير منهم هيك متأثرات انه هدول انه ضد النظام، انه قويات. رفيقتي اللي اعتقلت بعدي ب3 شهور، وقت انتقلنا على دوما فصارت معنا وخبرتني انه هي حامل وما أنا قدرانة أظهر حملها، لأنه كمان هي كانت متخفية وما بتقدر تقول انه هي متزوجة امام الامن، لانه فورا. فطبعا وقت اللي يعني عرفوا انه هي حامل فورا جابوا الزوجة. وقت صار موعد الولادة بلشنا نحضر فرحانين، طبعا كان في شوية زيارات، فبلشنا نحضر زاوية للبيبي اللي بده يجي. لهلأ بتذكر وقت كنت عم مشيها بالباحة، حجم الألم اللي كانت عم تعاني منه إنه كانت ماسكت لي إيدي فعم ترص إيدي كتير. فأنا كتير كنت خايفة عليه. بعدين اجا شرطي قال لي كم وحدة انتو بالغرفة؟ قلت له 7. قال لي صرتوا 8. نطرناها، مو أنا لحالي ناطرتها، أنا ورفقاتي وكل السجن، كل سجن دوما بكل نسائه اجوا، لحتى انه هذا الطفل الجديد بيشوفوه، بيتباركوا فيه، بيتمنوا حلمهم اللي هو يطلعوا من السجن. وقت صار عمرها 40 يوم البنت، عزمنا كل البنات ووزعنا حلو وهيك انه فرحانين، يعني إرادة الحياة. في معنا رفيقة متوقعين انه هي اللي تطلع، انا ما كنت متوقعة اطلع بصراحة ابدا. اجا مدير السجن، سمعت صوت حدا عم بيقول تهامة معروف، فطلعت انه خير شو في؟ قال لي اخلاء سبيل. قلت له نعم عن جد؟ قال لي ليش في مزح بيناتنا؟ انا هو طبعا انه وقت مدير السجن وسجن قضائي بيجي بيبشر باخلاء سبيل، يعني انه شيء حلو انه يجي يخبر حدا بيعرف انه شو معنى هالموضوع. فانا ما فهمت. فبتذكر ضحى امها لديانا مسكتني هيك وقالت لي اخلاء سبيل، حريه حريه هي تهامه. قلت لها لا انا ما بدي، انه لازم انت عندك ولد انا ما عندي ولد. وقفت عند باب السجن قلت لهم سلام يا بنات، سلام رفقاتي. طلعت.
كتير صعب إنه تطلعي وتتركي الناس شو. فأنا طلعت من فرع الفيحاء، قطعت الشارع مباشرة، بتعرفي شارع عريض، إنه بس بدي بعد. وقفت تاكسي ورحت على بيت أختي. أنا طلعت بدون كفالة وقيد المحكمة. طبعاً ما كان في نماذج هيك بسوريا، كان فيه شاب اسمه تركي يمكن، وأنا وفدوى، هدول الوحيدين اللي كنا عم نتحاكم ونحن برا. كنت حضراني جلستين، والجلسات الثانية كملتها. هلأ جلسة النطق بالحكم، ما بعرف، من باب الاحتياط قال لي المحامي ما تروحي. المساء عم اتصل مشان اطمن على ضحى قديش انحكمت، وإذ بيقولوا لي انت انحكمتي 6 سنين. فأنا ما فهمت يعني إنه كيف إنه أنا 6 سنين وضحى 6 سنين، وقبلنا كانت خديجة محكومة 6 سنين. كنت ما قادر أتحرك بهويتي وقت السفر، بسافر بغير اسم، يعني ما كنت أقدر أعيش باسمي بحياتي الطبيعية، وأصلاً أنا متعودة يعني كنت على هذا الموضوع. فمرة شفت شرطي ونحن لابسين المراويل بالعيادات وهيك، وكل طالب مكتوب على هذا. فأنا شفت الشرطي مباشرة، حطيت الهي ورحت فوراً شلحت مريولي وهربت من الجامعة. إنه قلت يمكن إنه جاي يعني. هلأ استقصيت على الموضوع، مثلاً الشرطي كان جاي يتعالج لأنه علاج مجاني، حدا عادي يعني، إنه بس هو لأنه لابس ثياب شرطة، فكان في هيك حذر يعني من الموضوع. بعد كذا سنة قالوا لي إنه عم بيسألوا عليكي بالمخفر العزيزية بحلب، اللي هو جنب عيادتي قريب كتير. فأخذت احتياط شي 2 ما داومت على العيادة. وأنا بمعمعان هاي القصة اجوا اعتقلوني، يعني مو بس تعسفي، مو اعتقال تعسفي، اعتقال همجي، انه حدا عايش مثل المرة الماضية، يعني كان بشكل مباشر أنا اختطفت من الشارع. هلأ أنا عايشة ضمن بيتي، اختطفت من بيتي لسبب من 20 سنة. أنا أول شيء سكرت باب غرفة القعدة، قلت لهم للعناصر، قلت لهم في أطفال هون وما بدي يشوفوا هالمناظر، إنه ما بيفهموا شو معنى هالمناظر. بنتي صارت تبكي، اضطريت أحملها شوي. بعدين ابني فتح الباب هيك، اجى طلع، ياي ماما كل هدول الضيوف عنا، هو ابني كتير بيحب الضيوف، ياي كل هدول جايين لعنا. ايه ماما تعي فرجيكي الرسمة اللي رسمت لك اياها. فطبعا عاتبني بعدين كتير انه انت رحتي وما شفتي لي الرسمة. حط لي الكلبجات وضليت هي الزنزانة الحديدية، هي متر بمتر على كرسي حديد لمدة 18 ساعة، لأنه هذا بمر على حمص وبمر على حما وبمر ما بعرف لوين، ف 18 ساعة لحتى وصلنا الصبح على الشام. فحقيقة كانت رحلة عذاب يعني بهاي اللحظة. فبدأت رحلة السجن الثانية.
ففوتوني عدرا في شيء اسمه جناح سياسي. كتير فرق علي الجو، لدرجة أحياناً إنه كنت أحس إنه يمكن إنه كان ضروري إنه أنا أجي أتفقد السجن بعهد الابن. بعهد الأب شفت السجن، أو على الأقل شو توصيفنا، كنا اسمنا معارضة. هلأ فتت على السجن ما حسيت لي توصيف محدد. هلأ وقت بلشت الثورات يعني حقيقة يعني حسيت إنه يعني قضية المعتقلين هي بتحرك كتير. طبعاً أنا بهالأثناء عم بطلع على الحيطان هيك شفت مكتوب أسماء بنات من درعا. فرحت كتير إنه في بنات، إنه من درعا في شي، يعني إنه في حدا بهالغرفة هيك فيها روح، يعني حسيت. طبعاً كنت عم بسمع أصوات تعذيب كتير. يعني كيف هذا الإحساس إنه بدك تكسري الحيطان وتطلعي، يعني أنا عشته بشكل حقيقي. كنت جايبة ديوان لمحمود درويش، فكنت فوت على الحمام وما أشوف غير عم صرخ: ورمت معاطفها الجبال وشردتني. سافرت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني. أنا أحمد العربي قال: أنا الرصاص البرتقال الذكريات، وجدت نفسي قرب نفسي فابتعدت عن الندى والمشهد البحري. تل الزعتر الخيمة وأنا البلاد، وقد أتت وتقمصتني وأنا الذهاب المستمر إلى البلاد. وجدت نفسي ملء نفسي. وإجا وقت إنه أنا ما عاد فيني أسكت. أخذت قراري إنه أعمل إضراب. خبرت الشرطية والعناصر، قلت لهم أنا معلني إضراب ابتداء من هاللحظة. 3 أيام ما قال لي مين أنتِ، وأنا بعرف إنه هيك رح يفكر. الفرع إجاه الخبر من الإعلام كمان تهامة ضد بغرادك. فأنا طلعت هيك، قلت له أنا ما بطلع هيك، ردة الفعل الطبيعية يعني ما بعرف. قلت له أنا ما بطلع لحالي، لأن هي تاني مرة بدي أطلع لحالي. فإجوا البنات ضبوا لي أغراضي وهيك. بعدين ودونا 293، حطوني كمان بغرفة لحالي. كمان صرت أعيط إنه رجعوني على السجن، أنا ما بدي أطلع، إنه هذا اعتقال تاني. نيمونا لتاني يوم. بعدين ركبونا أنا كان في 4 شباب، طلعت عليهم هيك أشكالهم غريبة عجيبة، كأنه طالعين من ما بعرف وين. طلعوا هن شباب رفقاتنا بتهمة حزب العمل بصدنايا، صار لهم 2 مو شايفين الشمس. ركبوهم بفان وأنا ركبني الضابط بسيارته. لوين رايحين؟ نحن معتقلين لسه ما أخلي سبيلنا. أخذونا على مجلس الأمن، على الأمن القومي، قال عنا لقاء. فشفنا ما يسمى هشام باختيار وعمل لقاء. فطلعنا نحن بعد 15 سنة، وبعد ما رفقاتنا قضوا شبابهم بالسجن. بس مجلس الأمن القومي إنه عقد اجتماع وارتأى إنه نحن معارضة وطنية لازم يفرج عنا، لأنه نحن إلنا دور بالشارع. وصلت على حلب وكانت الطرقات كتير خضرة، لأنه كان في دبابات عند الرستان وشي غريب عجيب. بس طبعا يعني بس أنا كتير فرحانة، يعني فرحانة إنه صار في شي بسوريا أكتر من فرحتي حقيقة بالطلعة. ما بعرف يعني كتير الإحساس هيك صعب.
وصلت، أولادي كانوا ناطريني. ابني هيك تاني يوم الصبح فاق، ماما أنا هذا أحلى يوم الفرح بحياتي، هذا أحلى يوم بحياتي. بنتي تقول لي ماما أنا شفتك أنت بالحديقة وكلها زهور وكلها ورود. يمكن عزائي وقت اللي المرة الثانية بطلع وكتير كان في إحساس حلو أنه في شيء تغير بسوريا، أنه هاي اللحظة اللي طول حياتنا بنحلم فيها حسيت بسوريا كتير شيء تغير. الناس يا الله كلهم متغيرين، اللي بعرفهم واللي ما بعرفهم كلهم حلوين، يا الله شو حلوين الناس. صرت حس من زمان كتير في ناس ما كانوا يسترجوا يقولوا لنا مرحبا. هلا يعني ما أعرف مين اللي يقول لي الحمد لله على السلامة. هاللحظة حلمي إنه يتوقف الموت، حلمي إنه اللي بالسجن يطلع، يوقف التعذيب، يطلعوا الناس، يعني إنقاذ أي روح كتير شيء مهم.